يا مساء الفل. لو انت لسه ما جربتيش الكيك في الاير فراير يبقى ضاع من عمرك كتير قوي. هنعمل احلى كيك واسرع كيك، مش هياخد معانا تلت ساعة على بعض. هنحضره بطريقة سهلة ببيضة واحدة وبنص كوباية من السكر بس. يلا بينا على الطريقة. حضرت المكونات بتاعتي. هنعملها على طول: نص كوباية من اللبن، على نص كوباية من السكر، وده سكر عادي حبيبات، على 4 معالق كبار من الكاكاو الخام، ده كاكاو فاتح. وهبتدي ان انا اضربهم كويس جدا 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 لغاية ما اتأكد ان السكر معانا داب. بعدها هنزل بنص كوباية من الزيت، بس هنا الزيت بنزل بيه تدريجيا سرسوب كده، يعني بنزل بالقطارة حتة حتة، وببتدي ان انا اخفقهم كده كويس جدا لغاية ما اتأكد ان كل المكونات دي اختلطت مع بعض كويس. بعد كده بجيب اي فنجان معايا، ببتدي ان انا احط فيه نص كوباية منه، يعني نص كوباية من الفنجان. بعد كده بحط بقى بيضة، عليها بقى فانيليا او عليها عصرة ليمونة، وبعد كده بحط معلقة من الخل، معلقة صغيرة، وببتدي ان انا اضربهم كويس. بعد كده هننزل بقى بالخليط ده في اي بولة، وبعد كده هنزل بكوباية من الدقيق، كوباية واحدة. بعد كده هحط بقى عليها رشة ملح، وهبتدي ان انا هنزل بقى بمعلقة كبيرة من البيكنج باودر، وهبتدي ان انا اخلطهم كده مع بعض بمضرب السلك اليدوي. هضربهم كويس عشان اتاكد ان الدقيق داب، وطبعا الدقيق بنبقى نخلينه. وهبتدي بقى اجيب الكبات بتاعتي دي، كبات كرتون كده، وهحطها كده في البولة. هبتدي ان انا انزل بخليط الكيك، بس طبعا مش بنملاه، يدوب بنحط كده ربع الكوباية يعني. دي كبات الموني يعني بتاعت القهوة، تبقى مني كده. وعندي برضو اللي هي الكبيرة بتاعت الشاي، تقدري تحطي في المتوفر عندك او اللي انتي بتحبيه. ببتدي املى نصها كده او ربعها، واضربها كده ضربتين على الرخامة. وبعد كده طبعا بنكون مسخنين الاير فراير او اللي هي الهوائية، بنبقى مسخنينها لمدة 5 دقايق في الاول قبل ما نحط فيها. بعد كده ببتدي ان انا احط فيها الفناجين دي او الورق، وهنظبطها بقى على درجة حرارة 150 لمدة تلت ساعة بالظبط، تلت ساعة وهتكون الكيك استوت معانا. ببتدي ان انا اعملها كده بسكينة رفيعة، بلاقيها ان هي استوت وبس كده. وادي هنا الخليط اللي احنا سبناه على جنب، النص كوباية من الصوص ده تحفة جدا. بنزل كده عليها بقى، طعمها وهم وخطيرة. في تلت ساعة كنا محضرين كيكة خطيرة جدا، تنفع للأولاد في اللانش بوكس، أو لو هما بيذاكروا أو رايحين الدرس في أي وقت تنفع. طعمها وهم جدا.